إذا كنت من المتابعين الجدد اشترك الآن في القناة ليصلك الجديد بالضغط على الزر الأحمر أسفل القناة مع تفعيل الجرس، ولا تنسوا دعم المقطع بلايك. شكرا لكم جزيل الشكر. عليكم خواتي خواتاتي، مرحبا بكم في قناة محمد آدم. جينا لكم شركة واحدة أخرى تاع السيارات، عندها بزاف أنواع السيارات. راني نشوف هنايا، هيا نضربوا دورة أو تشوفوا الريح خاوتي طيح هذه حاشاكم تاع الزبل نرفدوها. النبي عليه الصلاة والسلام قال لك لازم تمد المثال نتاعي للمسلم، لازم تمد l'image للمسلم. وحنايا إماطة الأذى على الطريق شعبة من شعب الإيمان. خاوتي هذو طوموبيلات كاع للبيع، بصح les prix ما فيهمش. نقلب لكم على ال prix. ها ال Q5، واحد demandاني ال Q5، هاي البورش. ما فيهمش les prix هذو خاوتي واقع. اذا ما فيهمش les prix نحبسوا الفيديو. هذو غير حبات الخشان، هذو بورش مرسيدس، هذو V8. انا هاي اللي واش عجبني في البورش، هذيك الصفرة هذيك تعطيني كي يكون الطوموبيل تمشي. الله يبارك. ها هاي قدامها يا العود الحبيب، وش مكتوبة لداخل؟ شتوتغارت. معلومة خاوتي بالألمانية كي يكون ال S وال T في ال début في بداية الكلمة يتقرا الشق، معناتها في الألمانية باللغة الألمانية ما يقولوا ستوتغارت، يقولوا شتوتغارت. ال S مع ال T في ال début دائما يتقرا الشق. هذا خاوتي privé، هذا ماشي تاع الدولة هذا ولا شركة كبيرة. ما فيهمش les prix، ما فيهمش les prix، ما فيهمش les prix خاوتي. بصح شوفوا المفيد كاين، بصح نضربو طله يمكن les prix حطو à côté ولا والله والو والو خاوتي. هذا عنده غير الجهد، بصح ما هذا ولا غير عنده غير الحبات غير الحبات الكبار والشابين، بصح ما كاين. هذو الجماعة هنايا، هذه ثاني هنايا كاريرا، هذيك صورتها لكم. عنده كاع خاوتي انواع الطوموبيلات حبيبنا هذا. هذا لازم واحد يولي له في السمانه، ولا ندير لكم كاش نهار خاوتي، ندير لكم فيديو من الانترنت، ندخل la page تاع هذا السيد وندير لكم les vidéos. شحال ما كاش les prix خاوتي، بصح سيارات الله يبارك ما شاء الله. هذو خاوتي تقريبا كاع يهبطوا للجزائر، هذو كاع يكونوا 16 17. شوفوا نروحوا لقدام يمكن كاين ال prix. الله والو الله يبارك. هذاك الصالون شو داك ال volant كيف دايرة يا محاينك، ما شاء الله تبارك الله. ان شاء الله ربي كاع يرزقكم وحده وحده، قولوا امين. وزيدوا ضربوا ال like، اضربوا ال like يا خلا دار والديك، راك غير تشوف. ضرب ال like يا جدك، اضرب ال like، دعم خوك. كاين واحد اليوم ضحكني خاوتي، واش قال لي؟ يعني نقول لكم دعموني وديروا like، قال لي هذه راهي شغل تولي لك خدمة deuxième، شغل يدخل لك المصروف. خاوتي في مليون مشاهده تدي 100 اورو، اباك باش دير مليون مشاهده. مع الله يبارك انا القناة تاعي فيها غير 2000 بنادم، يا حسرة. 100 اورو هنايا تاكل زوج كاسكروطات وتشرب شوية jus شوية منها في قهوة راحت. المهم خاوتي هذو ما فيهمش les prix، بصح عنده غير طوموبيلات شابين. على بالي كاين ناس بزاف دوكا كي ندير الفيديو يقول لك علاش درت لنا الفيديو بلا les prix. الله غالب، اللي ما يشري يتنزه. تمنظر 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 يا محاينك انت. المرسيدس كيما قال خونا هذاك الله يحفظو، مرسيدس كيما هذه يرحم باباك présidentielle، وين راح تشوفها في الجزائر؟ ما تشوفهاش. اذا شفتها يسوقوها غير اللي يخدموا في الدولة ولا يشروها غير ليهم. انت تشريها تخلص زبالة ديال الفلوس كما قال المغاربة. ربي يحفظهم ناس المغرب. تحيا ناس تونس وتحيا بلادي الجزائر من الطرف للطرف، من تلمسان حتى للطرف، ومن الجزائر العاصمة حتى لآخر نقطة في الجزائر في الصحراء. ناس قلت لكم، ناس بشار، تمراست، ناس شكون ثاني، لا كاين بزاف ناس سكيكدا. الله يبارك. كاين ناس بزاف يقولوا لي دير dédicace. خاوتي هذا والله ما فيهم les prix كاع، لازم تجي وتساوم ولا par internet. بصح ان شاء الله ندخلوا par internet وندير لكم فيديو. سمحوا لي خاوتي، تهلا في روحتكم ونتلاقاو في ساعة زينة. المهم ما كاش les prix، بصح محاولة. donc ما انا حاولت، لازم تحسنوا عاونك، لازم تقولوا لي يعطيك الصحة. والله ما كاين les prix خاوتي. معليش خاوتي، تهلاو في روحتكم، نتلاقاو في ساعة زينة. المهم ان شاء الله ربي كاع يرزقكم بوحده كيما هذه البيضة هذه، ويعطيكم كاع ربي وحده كيما هذه، قولوا امين، ويدخلكم كاع للجنة بدون حساب ولا سابق عذاب. واللي راه حاب يجي l'Europe مرحبا به، وربي يسهل له وربي يوفقه. واللي حاب يتزوج ان شاء الله ربي يعطيه زوجه صالحه. واللي راه حاب يشري طوموبيل ان شاء الله ربي يوفقه ويشري طوموبيل. واللي حاب يلقى خدمة ان شاء الله ربي يعطيه خدمة. راكو تقولوا امين ولا غير راكو ساكتين هكذا تفرجوا حلات لكم؟ اضرب ال like حبيبنا، اضرب ال like يا شريكي. يا خوتي العزاز، تهلاو في روحتكم، تلاقاو في ساعة زينة. المهم الله يحفظكم، تحية الجزائر، 1 2 3 viva l'Algérie، وربي يصلح بلادنا ويصلح حوالنا، وتهلاو في روحتكم وتلاقاو في الخير. السلام عليكم، صلوا على رسول الله.